عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله كلكم تكونوا بخير واموركم هانيه وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. الفيديو تاع اليوم جايه شويه مختلفه، راكم رايحين تفوتوا معايا نهار كامل، يعني نفوتوا في التحضيرات الرمضانيه. ودائما انا في سلسله التحضيرات الرمضانيه، هاد التحضيرات عفوا اللي نقصوا علينا يعني بزاف تعب وغلبه في رمضان باش نستغلوا الشهر الفضيل في العبادات والذكر. كيما تعرفوا في كل عائله عندنا دائما هذاك الانسان اللي تلقاه يسخف: واش طيبتي، واش درتي، واش درت ولا مازال ولا. مع هذا غير التحضيرات هما اللي يسلكوك. اليوم باذن الله كيما قلت لكم رايحين نخرجوا قبل تشوفوني واش قضيت. حنديدينا ندير لها ديتها حبيبتي للطبيب، درت لها الفاكسا تاع 11 موا. ان شاء الله برك لو زاتي لا فيديو تاع اليوم تعجبكم. كما قلت لكم جايه شويه متنوعه، يعني فيها بزاف امورات وفيها ايضا الكثير من العديد والكثير من الوصفات. ان شاء الله فقط تستفادوا من الوصفات تاعنا اليوم. اكيد كل الوصفات مانيش راح نبارطاجيهم معكم في هذا الفيديو، لانكم بارطاجيهم راح لا فيديو تولي فيها ساعتين ولا 3 سوايع. وبلا ما نوصيكم البنات، ما فهمت هذاك اللايك يعني اسكو راكم تنساوه ولا تتناساوه، لانه هذاك اللايك هو اللي يخلي القناه يعني تظهر العديد من الاشخاص. كاين يعني دي فيديو راني بارطاجيهم معكم كاين نسبه المشاهدات عاليه، لكن عدد اللايكات يعني تقريبا 500 ولا 600 ولا بين 400 ولا، يعني هذا مما يؤدي القناة يخلي عليها تدهور. وما انايا نفشل، ما نكذبش عليكم، باسكو انا جوغ كي نتعب وصراحة راني نتعب، يعني هاد التحضيرات وهاد الامورات كامل اللي راني نديرهم اكيد يتعبوا ماشي بسهل، خاصة التصوير قلت لكم والمونتاج. هادو مصالح كامل يدوا وقت بزاف، وقت وجهد وسهر وتبكار، ويعني بزاف امور. هنا جيت هذا اللي يبيع الجواج، هذا يبيع هنا راهو يتباع السعر تاع الدجاج راهو يدير 32000 33000. لو بلون بولي راه يتباع 55000 كيما شفتوا. لا كويس راهي 23000. الدجاج شحال السعر تاعو؟ فوالا 34000. فوالا هاوليك راه هناك، يعني كل واحد كيفاش يبيعوا. كاين اللي يبيعوا اونتر 33 32 34. في هاد النواحي. هنايا بعد ما دينا درت لها الفاكسان، كنت تشوفوا مسكينه كانت ميته بالسعاده. من بعد كي درت لها التشكاريك درتها لها في مصاطتها، قعدت تبكي جوغ مقنوطه هذيك تاع تبكي هكا جوغ ما فهمت فيها والو. من بعد شرينا لها لافخيز في الطريق. حبيبتي تموت على لافخيز. من بعد هنايا دخلت للدار، كنت تشوفوا هنا صورت لكم الكواليس ومنا الدنيا. هنا كنت نوجد باش ندير لكم طاجين الحلو شبح الصفراء. كاين بزاف وصفات وبزاف امور يعني درتهم اليوم باش تشوفوا في نهار واحد يعني واش راكم قادرين تحضروا. مالغري على بالكم باللي راني معدينا والتعب والتربيه اي ماهيش حاجه سهله. جوغ هاي رقدت، هاي بدلي لها، هاي جاعت توكليها. الحاجه اللي تخدميها في ساعه تولي تخدميها في 2 سوايع ولا 3 سوايع. واش نقول لكم، ان شاء الله ربي يقدرنا برك. وكما قلت لكم البنات ما تنساونيش بلايكاتكم وتعليقاتكم المحفزه. نبداو بسم الله على بركه الله. هنا نات لكم القضيه واش قضيت. شوفوا اليوم راني نايضه الصباح بكري على جالكم باش ندير لكم مونتاج لا فيديو هذه ونبارطاجيها اليوم، باسكو راني ماشيه طريق، راني رايحه لدارنا. ادعوا لي ان شاء الله برك نوصل بخير وان شاء الله ربي ييسر الامور. بزاف راهم يجوني تعليقات سلبيه مالوغوزمون، مي جو راني نقراهم ولا ونشوفهم وندير روحي ما شفتهمش. مي جو لازم نبارطاجي معكم ونقول لكم يجوني تعليقات هذيك تاع خرجك العقل من التحضيرات الدنيا. بكري ما كناش نديروا هكا كل نهار وبركتو كل نهار وهكا. اكيد يعني كل نهار وبركتو انا مانيش ضامنه روحي ميم با بالك مانيش راح نعيش من رمضان من الغدوه ان شاء الله. ما على باليش ميم با واش راه كاين. مي هاد التحضيرات يعني نديروهم كفرحه. الحاجه الاولى رانا فرحانين بالشهر الكريم، نديروهم باش نقصوا على روحتنا التعب هذاك تاع الزايد في رمضان. الانسان يكون صايم، التعب تاع الصيام، القيام في الليل، انك لازم تكوني تقراي قران، اللي عندها الولاد اللي تقري اللي تخدم. يعني كاين بزاف امورات يعني. واللي قاعده في الدار واللي قدرها ربي اللي يقدرها ربي، وعلاش لا ماشي تخلي هذاك النهار ودير كل شيء. يعني كل واحد وظروفه كل واحد. انا مادام راني مبارطاجي معكم التحضيرات هادو درتهم، الا انه انا على بالي بلي راهم رايحين يساعدوني وينقصوا عليا بزاف امورات، وايضا باش نتوما تانيك تستفادوا وتدوا افكار. ماشي كاسنيو خرجت العقل ولا. وتانيك على بالكم بلي انا راني انا نطلع ونهبط بزاف لدارنا بحكم الخدمه تاعي وكامل. يعني في هاد لا بيريود على بالي بلي هذه لا سمان قبل رمضان ولا راني راح نكون في دارنا، ما يكفينيش الوقت باش نقضي وندير كامل هاد الامورات. سي بور سا راني نوجد هاد التحضيرات ونبارطاجيها معكم. اكيد بما انه عندي قناه يعني لازم القناه هذه نشارك فيها عده افكار ووصفات. ان شاء الله برك البنات تكونوا فهمتوني. هنا كما راكم تلاحظوا جاب لي كميه من القارص. القارص راه كل ما يخرج يجيب لي القارص، كل ما يخرج يجيب لي القارص، باسكو هو يحب بزاف
الموخيطو وهاد يحب لي طارتو سيترون، ولا وانا دي فوا نلقى له سبايب هاو ما كاش القارص، هاو منا ومن بعد جاب لي قال لي خلاص دوكا ما زيديش كامل تقولي لي تجيب لي القارص. انا القارص كيفاش نخدمو؟ ما نديرو لا مركز الليمون لا حتى حاجه، نحي زاست كوتي نحتاجو ندير به لي بغيوش ولا سا ديبو على حسب الوصفه اللي يعني حنديرها. نصفي ناصر القارص ونصفيه. هنا شوفوا مام كي هذاك شتو هذاك اللب هذاك تاعو نعاود نحطوه في الطاس ونديرو فيه الصفايه ونخلي عليه يقطر لي. شوفوا الكميه تاع القارص اللي زادت هبطت لي هبطت منه. بعد ما عصرت القارص شوفوا راح نستعملو نديرو في نخبيه في هادو مع لبواط ولا هادو ما جايين سبيسيال يديروا فيهم التيراميسو اللي يخدموا لي بروجي. انا جات في بالي نديرو فيهم السيترون، درت فيهم لاصوص طوماط، يعني حسيتهم بزاف عمليين بزاف براتيك. ما عندهم الكوفر تاعهم، يعني كي تخبيهم في الكونجيلاتور ماهمش كامل رايحين يهزوا لك الريحه تاع الكونجيلاتور. درت فيهم لاصوص طوماط، درت فيهم جو سيترون، درت فيهم زيت سيترون، كاين فريجيدر خبيت فيهم زواتن زيتون فوالا المخللات هادوك. هادوما لي بواط هادوما قلت لكم جو طابل، يعني ميم السعر تاعهم راه رخيص خير ملي تستعملوا لي بورت مونجي ولا لي غوبلي. دايوغ لي غوبلي قادر يسيح لك يتعوج لك ما تجيبيلوش الخبر. هادوما ميم زعما يتعوجوا لك ولا راح يكون جوغ ما تضمني ماشي حاجه اللي راح تسيح لك. حضرت معكم تانيك الشاميه اللي هي حلوه الترك، درتها لكم يعني شوفوا بمقادير كيما نقولوا مقادير قليله. راكم رايحين تخرجوا كميه ربي يبارك احسن وتجيكم قسما بالله غير تجيكم احسن من اللي تشروها من برا. درتها لكم ذوق البيستاج، درتها لكم ذوق الشوكولا، درت لكم اللي محشيه بالشوكولا، درت لكم 3 اذواق. شوفوا دوكا في هاد لا فيديو تاع اليوم راكم رايحين تشوفوا بزاف وصفات، لكن ماني مصورت لكمش يعني الوصفات كما نقولوا من اللي بديتهم حتى الاخر. درت لكم مقتطفات فقط يعني باش تشوفوا في نهار واحد واش راكم قادرين توجدوا. دوكا البنات التصويت يرجع لكم نتوما، واش حبيتوا في الفيديو المقبل يكون سواء ندير لكم حلو الترك ولا طاجين الحلو ولا اشباح الصفراء ولا لي بغوشات تاع الليمون. خليوا لي كامل في التعليقات، واللي لقيت تعليق اكثر يعني اللي كان الوصفه اللي كانت تعليق عليها بزاف هي اللي راح نديرها لكم الفيديو المقبل ان شاء الله. شوفوا لي هنا هذيك حلوه الترك صدقوني البنات قسما بالله غير تجي خير من اللي تشروها من برا وبتلت مكونات، وانتي متحصله على تشكيله مختلفه من حلو الترك ولا تحصلي على حلو الترك من اروع ما يكون. مام الكونتيتي اللي راكي راح تحصلي عليها يعني تكون ربي يبارك. حضرت معكم ايضا شبح الصفراء، درت لكم بالطريقه القسنطينيه على الطريقه التقليديه بدون اي اضافات، مقادير جدا مضبوطه. يعني اي وحده مبتدئه او لا جامي حضرت شبح الصفراء كي تتبع الخطوات كامل باذن الله حتحصل على شبح الصفراء من اروع ما يكون. لا فيديو تاع اليوم ولا نهار تاع اليوم عفوا شوفوا ما نكذبش عليكم عييت فيها يعني باسكو حضرت بزاف امورات خاصه مع دينا وكامل مي الحمد لله يعني قدرني ربي ووفقني. نقصت على روحي في نهار واحد، نقصت بزاف امورات، درت طاجين الحلو، درت شبح الصفراء، نقيت الدجاج يعني حطيته تكوتي، خدمت هاد الدبشه والمعدنوس سيشي. بالنسبه للمعدنوس والدبشه هذوما يعني راهم يتباعوا في الاسواق، لكن السعر تاعهم غالي لانه علاش شوفوا خدمتهم هي سي فغي يدي منك شويه وقت، ومالغري كيما نقولوا تشري كونتيتي كبيره بصح في الاخير تخرج لك غير شويه. مي هذيك شويه كيما نقولوا راح تشد لك يعني يعني ايام ولا تقدري تحضري بها عده وصفات. هنا كيفاش راني ندير ولا نعت لكم الطريقه تاعو. تجيبوا كميه من المعدنوس بيان سور تنقوه وتغسلوه تري بيان. هنا بالنسبه للطريقه تاع كيفاش تنشفوه، سواء تحطوه فوق منشفه كيما درت انايا، تجيبوا سيرفييت هكا تكون سبيسيال لا كويزين تنشفوه فيها، تحطوه فيها ينشف وتخرجوا شويه لبرا يضربوا الهواء. اما الا حبيتوا كاين هذه طريقه ثانيه تقدروا ديروه داخل هذه تاع شلاضه اللي نعصروا بها شلاضه، بعد ما تغسلوه تنحولوا بيان سور هذوك الاغصان اللي يكونوا خشان ديروه داخل تاع شلاضه وتعصروه كامل. زيدوا ما تخرجوا شويه برك البالكون ولا يضربوا شويه هواء، ولا تحطوه جوست فوق المنشفه ينشف لكم شويه وبعدها نمروا لطريقه التحضير تاعو. هنا دوكا بعد ما نشفتو كيما راكم تلاحظوا هذه عندي الدبشه اللي هي القزبر، نحيو الاوراق فقط وهذوك الاغصان ما طيشوهمش احتفظوا بهم. هاد الاغصان تقدروا ترحيوهم وديروهم في باغ اكزومبل ديروهم في الشريبه تاعكم، يعني يمدوا لكم واحد الذوق للشوربه تجي بزاف بنينه. هاد التحضيرات وهاد الصوالح كامل يحبوا كي تكون لما باغ اكزومبل هكا جوغ يكونوا معك خواتاتك ولا زعما اللي عندها البنات ولا يعاونوها، ولا ميم كاين الاولاد كاين الدراري
الكره يحبوا يعاونوا لي مامون تاعهم. وعلاش لا ماشي عيب انه الراجل يخدم ولا تكوني مع راجلك ولا هو يعاونك. المهم هادو ما التحضيرات كما قلت لكم يحبوا لما مي كيما حالتي وحالتك انت يا ما عندكش اللي يعاونك شمري على درعيك وخدمي وحدك. هو سي بغيت تلقاي روحك كي تخدمي في الكالم وتجيك شويه سماطه ولا بصح معليش الحمد لله. المهم راكي توجدي وتكوني بصحتك والدنيا ما فيها ولا غير الحمد لله. الحمد ربي على كل حاجه، ارضوا بكل شيء لانه ربي سبحانه دائما كما قلت لكم المره اللي فاتت قد ما تحمدوه وقد ما قد ما تكونوا راضيين بحياتكم اكيد راح كيما نقولوا راح يزيد يراضيكم. وهذاك الرضا ماشي تتصنعوه ولا ترضاو هكا من قلبك تكوني راكي فرحانه بوش عندك. كاين بزاف اخوات ساعات يخليوا لي في التعليقات يقولوا لي نسيتي لنا همسه اليوم. دي فوا نبداها لكم في بدايه لا فيديو، دي فوا نحط لكم دعاء في اخر لا فيديو، دي فوا نحط لكم في وسط لا فيديو. حبيت نشارك معكم هذه الهمسه البنات. من النعم العظيمه هي ان يبعدك الله عن طبع الفضول. لا انت مهووس بحياه الناس ولا تفاصيل عيشهم، ولا مهتم بالجديد عنهم ولا اسرارهم، ولا تركض وراء القيل والقال، ولا عندك رغبه تعرف حاجه عن احد. نعمه ان يكون كل همك كيف تجعل نفسك ارقى وأفضل كل يوم، مركز مع حالك وتارك حال غيرك لخالقهم. يعني سبحان الله لحقنا لواحد الوقت باللي الناس صغيرة عايشت لك حياتك ويتبعوا كامل أدق التفاصيل ويدخلوا لك في لي ديتاي يعني في واحد الأمورات جوغ دي فوا أنا وحدة يجوني واحد التساؤلات ما نفهمش يعني جوغ نحير في هذوك الناس كيفاش يتجرؤوا ويسألوا سؤال كيما هذا. الحنة درتي حنة درتي ماما واش درتي مامي وشنو هذا انت وشنو هذا انتي تعطيني نهمية حنا هذا ماما ما يهموش. شوفوا اش دارت في عمرها، شوفوا اش دارت لي في روحها. كنت حاطه واحد لا بلونت هنا نسيتها كامل بلاني حطيتها في الارض. خليت الباب تاع البالكون محلول على ماما هكا على يخرب بك ماما راهي مع الشغل ومنا تزيدي لي نتيا الشغل. واليوم درتي لي كاكا طلع ما يهموش هذا ما ياكلوش هذا ما جبتي هذا منين على ماما هكا على وشنو هذا لا رواح. وكيما شفتوا دائما الكوارث مع دينا. كنت حله البالكون شويه خليته شويه مفتوح باسكو كانت لافابور وكامل كنت غلقه كل شيء. حليته نسيت بلي كنت حاطه واحد لا بلانت تمايا. هي سكت حسها انا كي نشوف دينا نعرف دينا بلي تكالمات ما كانش راهي ساكته نعرف بلي راهي دير لي في كاش كارثه. المهم نرجعوا للوصفه تاعنا هنايا. هذا الدبشه بعد ما نحيت لها كامل الورق. شوفوا سواء تحبوا تدخلوها شوفوا افضل ولا انجح طريقه باش تسيشي هاد الدبشه تاعكم للمعدنوس هي من المستحسن انكم ديروه في الميكرووند. اللي عندها ميكرووند تستعمل ميكرووند راح اشوف هي ميم با تقريبا ديريه في الميكرووند كل 2 دقائق وتجبديه دخليه وتجبديه. تعرفوا بلي الميكرووند تو داير كي نديروا فيه الخبز ولا نديروا فيه الخبز كي تجبدوه سي فغي هكا كي يكون لكم سخون ومندي بصح تجبدوه تخلوه شويه يبس يولي حطبه ما تقدروش كامل تاكلوه. اللي ما عندهاش الميكرووند تقدر دير في الاير فراير. الاير فراير ما ننصحكمش بها بزاف باسكو عندها الفونتيلاتور هذيك راح تطلع لكم الورق هذوك للفوق وكي من بعد كاين عندها واحد الشبكه هكا من اللور جو راح يحصلوا لكم كامل على برا. انا حتى كي درتها وليت نسمع في الحس وليت حتى طليت وليت حبست وليت درتهم كامل في الميكرووند. واللي ما عندهاش لا الاير فراير واللي ما عندهاش الميكرووند تروح ديرو في الفور باغ اكزومبل شعلي الفور تاعك سخنيه تري بيان سخني الفور تاعك تري بيان وطفيه. كي تطفيه معاه هو هكاك سخون تكوني جوست هذاك وين طفيتيه لوحي فيه السنيوات تاعك هذا. ومن بعد الا شتيه زعما مازال ما يبسش معاك عاودي شعلي الفور تاعك ودخليه شويه. يعني سي فغي هي تدي منك شويه وقت بصح كيما نقولوا النتيجه مضمونه. هنا داير في الاير فراير كي درتو جوغ كي ليه جوغ تحرق لي شويه. هي سي فغي ليه راح يبس معاكم بصح لازم اشاك فوا تدخلي وتخرجي. بصح قلت لكم الاير فراير جو راح تعمر لكم من الداخل بالفتات هذاك تاع الدبشه ولا تاع المعدنوس. هي من المستحسن تاني الا درتوها ديروا شتو هذيك الشبكه اللي تجي عندها في الوسط الداخل ديروها فوق الدبشه. من بعد هنايا بعد ما طيبت الطاجين الحلو وتانيك شبح الصفرة كنت مازال ما قليتوش باسكو علاش نحضروا صباح نخلي ونطبعوا ونحضروا ونخليه عليه لازم على الاقل يكون يرتاح كيما نقولوا ساعه ساعتين 3 سوايع ولا تقدري زعما تخليه لا نوي كومبلي هو يرتاح. ومن بعد غدوه من داك ولا زعما درتيه صباح
الصباح تخلي عليه العشيه تقليه. هنايا بديت نقي في الدجاج، وانا نقي في الدجاج باسكو الموس هذا ما ساعدنيش، وليت راح جبت موس واحد اخر ماضي قطعت به الصبح. قدر الله ما شاء فعل، الحمد لله. المهم هنايا قلت لكم شريت 10 دجاجات، راح نيتوايوهم مع بعض نغسلوهم. ودائما قلت لكم بهذيك الخلطه السحريه تاعي اللي ندير فيها القارص، ندير فيها بيكربونات، الخل، الملح، نقي هكا تري بيان، وبعدها نخليه ندير له هذيك الخلطه، تنحي له كامل هذيك الزنخات، تنحي له كامل هذاك الليدام. يعني انا تساعدني بزاف. هنا درتو تحت العين، جبت باسينه حطيت فيها الجنحين وهذيك الرقبه والكحاقح، جو هذوما العفايس الصغار درتهم في باسينه وحدهم. حطيت لي كويس والبلون بولي حطيتهم تاني وحدهم، باش كل واحد ندير له هذيك الخلطه، جو ما يتخلطوليش كي ندير الخلطه هذيك تاع القاروص والاخر. من بعد هنايا راني فان جورني العشيه عيانه، واوتوماتيكمون كي تكوني ديري هكا لازم طيبي العشاء، يعني ما كاينش راح تقعدي بلا عشاء ولا. هنا جيت نحضر معكم الكباب، يعني هذا نديرو جوغ بطريقه كيما نقولوا سريعه ويجي بنين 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 كاع واش كاين. حبيت نشارك معكم طريقتي انا. كانت يعني كنت كي كنت نقي في الدجاج، كان عندي شويه هذوك تاع القفص الصدري ولا ما على باليش واش يقولوا عليه. المهم شويه تاع الدجاج، تحبي جنحين اي طرف تاع الدجاج كان عندك تقدري ديريه، قطعي عليه كميه تاع الدبشه، ونرابي معاه هكاك تقريبا واحد 4 ولا 5 فصوص تاع الثوم. هذا الكباب هذا ما فيش البصل، يجي غير بالثوم والطوماطيش والدبشه والقرفه، بصح يجي بزاف بزاف بنين. شوفوا ما نكذبش عليكم، هو سي فري كي تكوني ديري هاد التحضيرات تاعي وهذاك النهار ما نكذبوش يعني تخلصي فيه، خاصه الا كان زعما عندك 2 ولاد ولا 3 ولا ربي يبارك ربي يحفظهم ان شاء الله. تعرفوا الولاد يعني يتطلبوا خدمه، لازم توقفي عليهم، لازم وكل وحده وظروفها. مي صح هو تتعبي كيما قلت لكم، صح ترتاحي يعني تنقصي عليك بزاف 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 امورات. كيما شفتوا اللي عندها الولاد باغ اكزومبل تجي تخدمي، كيما وحده خلات لي تعليقات لي الحاجه اللي تخدميها في ساعه تولي تخدميها في ساعتين ولا 3 سوايع، والحق هذاك هو. هنا بعد ما ربيت الحبيبه تاع طوماطيش، درت الدبشه، درت شويه ملح شويه فلفل كحل، ودرت عود صغير هكا تاع القرفه. دوك هاد العفايس كامل نخلي عليهم يتجمروا ولا يتحمسوا ولا تري بيان. دائما نقول لكم الماكله تاعكم باش تعرفوها بلي تحمست لكم حتى تشوفوا هذاك الليدام يكون طلع لكم من الفوق. انا نخلط كل شيء مع بعضه، نخلي عليهم يتجمروا لي كيما قلت لكم، نروحوا نكملوا نقيو مع بعض. انا راني نصوتي من نخدم هذيك ونخدم هذيك تاع باش يا ربي نلحق، باسكو كنت حابه ننقص بزاف امورات على روحي في لو ميم جور. انا وحده من الناس اللي ما نحبش نقي الدجاج في رمضان ولا، باسكو شوفوا في رمضان كي تبداي طيبي عندك ديري تحليه، طيبي دوزيام بلاي الشوربه، وجدي لا سالاد، ديري الحميص، يعني كاين بزاف امورات نديروهم. ومن بعد نهار نشري الدجاج دائما يكون عندي روطار ولا جوغ نولي نقص حاجه نولي ما نديرهاش. هنايا كيما قلت لكم نحيت الجنحين درتهم في باسينه وحدها مع الرقابي وهذوك العفايس الصغار، وهنا لي كويس مع البلون بولي درتهم تانيك وحدهم، ودرت لهم هاد الخلطه هذه. قلت لكم البنات بزاف هايله، يعني تنحي لكم كامل الزنخه وهذاك الليدام تاع الدجاج وكامل. هذه كنت كيما حضرتها معكم لا ديرنيير فوا، هذه الكميه اللي تبقات لي نحتفظ بها ديجا في الكونجيلاتور، وقت ما نسحق نجبد. ومن المستحسن كي ديروا هاد الخلطه يعني تخليو فيها الدجاج تاعكم، وما تقدروا تزيدوا عليها شويه تاع الماء. هنايا كانت كونج اللي كنت نخدم بها يديا جوغ جمدو حتى جاني واحد سطر فيهم. المهم انا كي كنت نخدم خليتهم انا، باسكو كيما قلت لكم نصوتي منا روحي ديري هذيك، كنت حابه نقص بزاف امورات على روحي. هو سي فغي يعني ولا غير نقصت على روحي، دوكا ما بقاليش غير كي نروح لدارنا ونعاود نولي نجي ندير برك شويه ميناج. اكيد راني حنبارطاجي معكم ننظم معكم شويه الكوزينه. المهم البنات هلاو فيا برك بلي لايك، وخليوا لي تعليقات محفزه وتعليقات شابه كيما نتوما. هنا كما يقولوا عين راي على المقليه وعين راي على المشويه. لازم اكيد كي تكوني في الكوزينه ولا تكوني في دارك ولا يعني في وقت واحد لازم انكي جو تحضري بزاف امورات. كاين اللي عندهم الخفه هذه، وكاين اللي يحبوا يخدموا في غرضهم، كاين اللي ما يحبوش لا بريسيون. يعني هي كل وحده وكيفاش. بصح الا كنتي زعما حابه تنقصي على روحك وديري بزاف امورات، لازم كما نقولوا تكوني خفيفه وتكوني ناشطه وتكوني فايقه. هنا كنت تشوفوا الكباب ملعيه راهو يطيب، الطاجين الحلو سي بون طابلي. ما قدرتش نعت لكم كلشي ولا نصور لكم كلشي. المهم هنا وجدت الزيت باش نقلي فيه شبح الصفرة. هذاك بياض البيض بقى لي مشبح الصفرة، باسكو الصفار لمدوا به اللوز هذاك والعقده تاعنا، والبياض البيض هذاك تبقى لي. ما ملي تبقى لي ما طيشتوش ولا زدرت به الكباب.
هنا كنا في الليل هكاك جويه المغرب بديت نعيا وبديت نطفى، بصح لازم نكمل ولازم نقاوم باسكو عندي وصفات كنت بديتهم ولازم اني نصورها لكم يعني بالتفصيل وبالتدقيق. في هاد الاونه الاخيره كيما قلت لكم راني نوض بكري، يعني ملي ادى الفجر نوض نصلي ما نرجعش نرقد، وراني نتعب بزاف، راني حاطه روحي في واحد لا بريسيون واحد الضغوطات، بصح الحمد لله يعني ان شاء الله ربي برك يقدرنا، واكيد اللي يتعب بينال. هنا هاوليك بعد ما قليت شبح السفره سي بون. البطاطا تاني كرايت تقلى لي، طاجي الحلو سي بون راح طاب لي. الدجاج هذا تاع ولا لاصوص اللي راح ندير فيها الكباب سي بون راهي طابت لي. هنا عاودت رجعت للدجاج تاعي بعد ما كنت خليته في هذيك التتبيله، نعاود نغسلو تخبيا. دوكا هنا كي نعاود نغسلو نسيباري كل حاجه وحدها، يعني باش تجينا الخدمه سهله. هنا من المستحسن كي تكونوا يخدموا بالترتيب بالنظام باش ما تغنجقش مع عليكم الحاله باسكو كي تكونوا تخدموا في الدجاج تعرفوا الدجاج معفون وكامل، هي مليح كي تكون عندك العين وعندك لي موا يعني كل مسخون ولا راح يسهل عليك بزاف الخدمه ويعاونك. هنايا كي قلت لكم كي تبداو خدموا فقط بالنظام باش ما تتلفلكش ولا تدخل لك هذه في بعضها، باش تعرفي كيفاش كما نقولوا تحكمي زمام الامور. انا حطيت الجنحين وحدهم، قلت لكم زلفتهم رجعتهم بزلف، شوطتهم بالشاليمو تساعدني بزاف. لاصوص هنا تاعي بعد ما طابت لي درت عليها اللي فريت ودرت عليها شويه تاع الدجاج، يعني شويه برك ما درتش كميه كبيره من الدجاج، وزدت هنا درت حبيبه تاع البيض برك وزدت عليها هذاك البياض اللي كان تبقى لي مشبح السفره. هنايا عاودت رجعت راني نروح ونولي شتو كيما راني نصور لكم هكا لا فيديو ولا نعت لكم، راني نروح ونجي ندير حاجه ونعاود نولي الحاجه هذيك الاخرى. شوت الجنحين حطيتهم تكوتي. هنا دوكا جيت لي كويس لازم نغسلهم بيان سور من هذيك الخلطه اللي كنت درتها لهم، نخلي عليهم يقطروا تخبيا. انا عاودت رجعت للكباب. هنايا شوفوا لي بعد ما طابلي رابيت عليه شويه تاع الفرomاج، استعملت هنايا فرomاج شيدر. البنات بما انه رانا مقبلين على الشهر الكريم، يعني كاين بزاف يجوني بزاف تساؤلات ايمان واش من جبن تنصحينا به، راح ندير لكم فيديو سبيسيال يعني ندير لكم فيه مشترياتي تاع الاجبان، ننصحكم واش من الاجبان اللي تشروهم سوا فوندو ولا هذوما اللي ديروهم رابي سوا ديروهم في البيتزا ولا في لي سالي ولا يعني ان شاء الله برك تستفادوا. شوفوا لي هذوك المعدنوس ولا هذيك الدبشه اللي بستها كيفاش تقدروا تستعملوها. باغ اكزومبل تقدروا ديروها فوق هكا لي بلا تاعكم، تقدروا ديروها فوق لي سالي، تقدروا تاني زعما تكونوا درتوا لي سالي كيما نقولوا خبز الدار ولا بغيوش ولا بغيوش بيان سور يكون سالي ماشي حاجه سكري، تديروا فوقه هكا يجي مام المنظر تاعو يجي شباب. شوفوا لي مام هنايا جو بزاف شابين، وهذاك الكباب ما عندي ما نقول لكم جو بزاف بنين، شهيتكم في الجنه. جربوه البنات وقولوا لي قولوا لي واش رايكم. كيما لاحظتوا يعني طريقته بزاف سهله. شويه دجاج، حبيبه طوماطي، شويه توم، شويه تاع لي زيبيس يعني ملح فلفل الكحل، شويه راس الحانوت وشويه قرفه، وتحصلوا على واحد الكباب من اروع ما يكون، يعني بنت وبنه. هاد الكباب ولا هاد الوصفه تعلمتها عند خالتي مليكه، داير نحييها من هاد المنبر نقولها يعطيك الصحه. هنايا جا راجلي كان يتعشى، قلت له اليوم اضربها شي حفوت غير الكباب، ما تحوسني على لا سالاد ني على الحميص ني والو. قال لي ماما انا مانيش حاب ناكل ميم با الخبز كلا هكاك بلا خبز. تعشينا الحمد لله اللهم لك الحمد والشكر. هنايا عاودت مور العشاء يعني ما كانش عندي لماع بزاف، طبسي واحد كليت انا وياه وزدت وكلت معايا دينا. هنايا بديت رجعت لي كويس هادو كان نشوط فيهم، يعني هاد لاستيوس بالشاليمو هذه ساعدتني بزاف. خير ما تحطي فوق الطابونه ولا تحطي فوق لا بلاك تاعك غير تتخمج لك، من المستحسن الا عندك شاليمو جو حاجه براتيك حاجه امنه. مام الدجاج تاعك جو كي تشوطي هكا كنت تحطيه فوق لا بلاك ولا فوق الطابونه ولا شتي تخلي لك هذوك لي تخاص. مي كي ديري هكا بالشاليمو راح ينقص عليك بزاف. هنايا شوفوا يعني سيباريت كل حاجه وحدها. هنا البلون بولي بعد ما نحيت له هذيك لا كاركاز حطيت الجنحين وحدهم، لي كويس وحدهم، درت كل حاجه وحدها، ودوكا نجو نبداو نخبيوهم مع بعضهم. حطيت القارص هنايا اليوم ما درت لكم حتى تتبيله ما تحت حاجه يا اختي باش نطيبوا في رمضان نديروا شويه لي غوسيت، راح نخبي كامل الوصفات واجدين ولا كل حاجه واجده. لا بيان سور اكيد راح نديروا وصفات وراح نبارطاجي معكم تاني. طلبوا بزاف مني اخوات وصفات باللحم، صح انا ما نكذبش عليكم وليت نخافكم باسكو علاش كي نبارطاجي وصفات باللحم ولا يقول لك انتم اصحاب دراهم واش من دراهم يرحم بابك. واش نقول لك رانا عايشين كامل كل نهار ومكتوب كل نهار واش ناكلوا فيه.
كنت تشوفوا خطره بارطاجيت شطيطحه تاع اللحم. على بالكم طاحوا عليا بلي كومونتير اللحم نتوما اللحم خليناه لكم اللحم كذا. نكذب عليك زعما نقول لك انا كل يوم ناكل لحم بصح مره على مره هكا نجيبوه، ماشي دائما الانسان في مقدوره يجيب اللحم، بصح وين من داك هكا الواحد يسخف ولا يجيبو اكيد. وسورتو دوكا العام هذا شكيت رانا رايحين نعيدو على القطوط ماشي على الكباش، باسكو اللحم راهو يدير 330 ان شاء الله. برك ربي يرزقنا ويطرح لنا البركه في مالنا. هذا مكان هنا شتو درت لي كويس وحدهم، حطيت فوقهم اون طرونش تاع السيترون مع شويه تاع المعدنوس ونخبيهم هكاك في قلت لكم لي كويس الجنحين ماشي لي كويس. حطيت الجنحين وحدهم. وهنا دينا راه تجبد لي في البواط بغات غير تكسرهم لي. هنا بالنسبه للبلون بولي درتو تانيك في هذوما لي بواط. هذوما لي بواط يساعدوني بزاف، علاش؟ باش كي نحطهم في كونجيلاتور ما نحطش حاجه فوق حاجه، يعني نحط كل حاجه كي نحط لي بواط فوق بعضهم، ماشي كيما نحط الدجاج هكاك ولا اللحم فوق بعضه، فهمتوني؟ وزيد كي نديرو داخل هذوك لي بواط من قبل ما نديرو نلمدو بالبابي كويسون باش كي تكونجلالي ما يلصقش في بعضها. وكاين هذاك البابي كويسون راه رايح كيما نقولوا يسيباريهم على بعضهم. شوفوا لي هنايا درت كيما قلت لكم لو بلون حطيته وحده هنايا باش كي نحب واحد ولا زوج ولا نجبد برك الصباح صديق على حسب واش راني حنطيب لجنحتينهم ليك. حطيت لي كويس تاني كلمتهم كيما راكم تشوفوا. هذه هي كانت البنات تحضيراتي، يعني نقصت بزاف امورات تاع على روحي. كما قلت لكم راني رايحه لدارنا، يعني عندي شويه خدمه سي بور سا هاد التحضيرات درتهم شويه على لافونس. انا ولا غير قسما بالله غير نفرح كي نلقى هاد التعليقات الايجابيه اللي يقولوا لي ايمان هزينا افكار، ايمان ولا غير جوغ نحيتي علينا الغبينا. انا هذا هو الهدف من القناه تاعي، اني ننشر معكم غير الطاقه الايجابيه. ايا نوضوا مالا مادام شفتوا هاد لا فيديو اللي مازال ما دارتش الميناج ولا ما دارتش التحضيرات، نقول لك غير نوضي يا مدام شمري على درعيك والحاجه اللي لقيتيها قدامك ابداي خدميها، تكلي برك على ربي قولي بسم الله وبداي كيما نقولوا خدمي شغالاتك وبداي غير بالعقل، اكيد ما تكلفيش نفسك فوق طاقتها. هنا شوفوا لي هذاك الدبشه والمعدنوس. انا الصراحه وليت كملتهم كامل داخل الميكرووند باسكو حسيت الميكرووند هو اللي ساعدني بزاف وما داليش وقت بزاف وحاجه ما تصرالو الميكرووند حاجه امنه. هاد شوفوا يعني الكونتيتي اللي درتها، شوفوا الكميه اللي خرجت لي. بصح هاد الكميه جو ما كيش راح تستعملي جو باسكو راح يولي بزاف قاصح، يعني ما كيش راح تستعملي بزاف منها، تستعملي منها غير شويه. سا ديبون على الماكله في الماكله تاعك، ولا دي فوا كي ما يكونش عندك المعدنوس الفري ولا الدبشه الفري تقدري تستعملي كيما قلت لكم ديروا في لي سالي تزينوا به، يعني عنده عده استعمالات. ومن بهذه الطريقه خير من اللي تيبسيها على برا كيما نقولوا تخليه في الهواء يتغبر لك وكامل. يعني هذه الطريقه بزاف امنه ومام يحافظ على هذاك اللون الاخضر الشباب. ما ننصحكمش ترحيوه بالروبو باسكو لا رحيتوه بالروبو ولا بالاشواغ راح يولي لكم دقيق ولا كيما الملوخيه ولا الحنه. مي جو بريفير خير تكاسيوه هكا بيديكم راح يبقى الشكل تاعو شباب. هنا بعد ما يعني كاسيتهم برك شويه بيدي درتهم في هذوما لي بواط. قلت لكم لي بواط هذوما راني دايره بهم حاله العام هذا. شوفوا لي هنا حضرت معكم تاني الكونفيتور تاع التشينا، يجي من اروع ما يكون خاصه بما انه رانا في موسم الحمضيه. تشوفوا لي برك القوام تاعو يعني بكميه قليله راكي راح تحصلي تقريبا هكاك على 1 كيلو تاع الكونفيتور. درت لكم تاني لي بغوشات هذوما تاع القشور الليمون، تحتاجوهم بزاف تزينوا بهم سواء طاجين الحلو سواء بسبوسه سواء التحليه تاعكم. درت لكم تانيك هذوك لي غونديل ولا الشرائح البرتقال المعسله تانيك تزينوا بهم طاجين الحلو، يعني عندهم عده استعمالات. وتانيك يعني هذوما فين مشتين وجدتهم ماشي كامل حاجه اللي دات مني الوقت تقريبا هكاك ولا 1 ساعه ولا وجدت هذوما 3 وصفات. هذوما راني حنديرهم لكم فيديو وحده باذن الله باسكو قلت لكم ما نقدرش نشارك معكم كل شيء في هذا الفيديو. كون نشارك معكم كل شيء في هذا الفيديو راكم رايحين تسبوني. انا ناسوري لكم فيديو ندير لكم فيها تقريبا 3 سوايع ولا جوغ سا سفي با ما كانش اصلا اللي راح يتفرجها. شوفوا لي داك الزين درت معكم تاني طاجين الحلو بواحد المريقه مرايا جا من اروع ما يكون. راح نبارطاجي معكم الوصفه باذن الله. بهكذا البنات نكونوا لحقنا لنهايه الفيديو. نتمنى ان شاء الله تكونوا هزيتوا افكار واستفدتوا. بهكذا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم، تلقى فيديوهات جدد ووصفات جدد ان شاء الله. ما تنساوش البنات تقولوا لي واش من وصفه راكم حابينها في الفيديو المقبل. في امان الله.